أهلا، اليوم في مطبخ هابي كيتي بنسوي لكم صالون الدياي، أكلة إماراتية معروفة وكل حد يحبها. طريقتها وايد سهلة ومقاديرها بسيطة، بتحصلون المقادير موجودة في صندوق الوصف. ويلا نبدأ. الحين بحط زيت وبحط عليه البصل وشوية ملح وأقليه لين ما يذبل. يوم أشوفه ذبل بزيد عليه الثوم والزنجبيل. أفضل أن يكون الثوم والزنجبيل مدقوق مع بعض، بس أنا هالي كان متوفر عندي فاستخدمته. أحركه لين ما بعد الثوم والزنجبيل يذبل شوية، بعدين بحط عليه الدياي. هني أنا حطيت الدياي، استخدمت دياية صغيرة وأحركها ويا البصل، زدت عليها ملح وفلفل أسود. يوم يتغير لونها وتبيض بزيد عليها معجون الطماط، وبزيد بعد الطماط المقصص الفريش. الطماط هني أنا مستخدمة حوالي طماطتين. حركتهم الحين مع بعض وبزيد عليهم البهارات. البهارات اللي استخدمتها عبارة عن فلفل أسود، كركم بودرة، كزبرة بودرة، وكمون بودرة. وبعد حطيت البهارات الإماراتية المشكلة، احنا نسميها بزار. طبعا إذا ما متوفر عندكم تقدرون تحصلونه في الجمعيات تحت اسم البهارات المشكلة العربية، أو بالإنجليزي يسمونها Arabic Masala Mix. إذا بشتري من الجمعية أنا أستخدم ماركة شمة. أنا حين خليت الطماط والدياي يطبخ مع بعض بدون ما أزيد عليه ماي، ليه ما هو روح أطلع الماي ماله. بعدين بحط عليه الخضرة اللي هي تاخذ وقت لما تستوي. حطيت البطاط وحطيت الليزر، حطيت بعد وياه الليمون الناشف، وحطيت فلفل. هني أزيد عليه ماي حار وأحركهم وخليه يفور. هني أنا خليته يفور على نار متوسطة تقريبا حوالي 20 دقيقة. عقب 20 دقيقة زدت عليه الكوسة. الكوسة ينضى أسرع عن البطاط واليزر، فما بغيت أحطه من البداية وينهرس. طبعا دايما لازم نتذوق ونشوف إذا نحتاج نزيد ملح ولا فلفل. هني أنا طعمته وزدت عليه ملح. يوم يستوي الكوسة ويستوي البطاط واليزر خلاص نقدمه وياه عيش أبيض وبالعافية.